الاخوان، السلام عليكم. ديك الناس اللي كيقول لك اشرف سير تخدم على راسك، انا راه خدام على راسي الحمد لله يا ربي، اللهم لك الحمد. ملي كنكون انا خدام كتكون انت ناعس مع راسك. كيقول لك اللي ما عاش وجال ما يعرف القيمة ديال الرجال. هذه هي الاولانية. ثاني حاجة، ديك الناس اللي كيقول لك حنا ما كاين لا فلسطين لا والو، اسرائيل هما الاخوان ديالنا. هذوك راه الاخوان ديالك، ما تقولش الاخوان ديالنا، قول هذوك هما الاخوان ديالك، هذوك هي. حنا ما علينا كنطلبوا لك الهداية. ملي رجعتي كتقول انت ما كاين لا فلسطين لا والو، وشبر المعيار ديال الكره حيت هما شجعوا واحد الفريق. فوقاش كان المعيار ديال الكره هو اللي كيبين لنا واش نتعاملوا مع المسلمين ولا لا؟ واش حنا غنديو القول ديالك ولا غنديو القول الله عز وجل؟ ما تبقاوش تخوروا الاخوان. ما كنهضر مع البعض اللي عاملين ديك التصويره وزعما فرحانين، هادو هما الاخوان ديالنا، دوك الاخوان ديالك لعنه الله عليهم الى يوم الدين. ساقيو ولا شوية الاخوان وراجعوا النفوس ديالكم شي حاجة. وراه هادي غير واحد الوقيته، هاد السيمانة هادي الحماس طالع وبنادم متحمس والدم سخون وبنادم باقي فيه النفس ديالو على داكشي اللي وقع في البلاد كيقول هاد الكلام هذا. راه غتقول غير واحد السيمانة ديك اصحاب الفتن اللي كيقولوا هادو هما الاخوان ديالنا، راه ما تبقاش تسمعهم كيقولوا هاد الكلام هذا. عقل في قلتها لك. ولهذا الاخوان دعوا بلي باغي تقول شي كلام دعي بالهداية، الله يهدينا والله يهدي الجميع والله يالف بين القلوب. حنا كنبقاو خوت مع المسلمين، خاوه خاوه مع اللي كيوقرونا وكيحترمونا، ما فيهم لا حقد لا غدر لا حتى شي حاجة. اما اخرين ما نقولكش طالما انت مسلم، ما نقولكش ماشي الاخ ديالي، نقول لك انت راه الاخ ديالي في الاسلام. طلبوا الله يهدينا الله بعطيتنا، وتحياتنا للرجال، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.